بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم جايبت لكم وصفة رائعة، وصفة وعن تجربة. الوصفة هذه هي وصفة الجدات، في الحقيقة وصفة قديمة من تراث الشعب الجزائري. جيبي كسرونة، ديري فيها الماء يغلي، ومن بعد هو يوصل لدرجة الغليان تحطي فيها الزعتر، إكليل الجبل أو ما يسمى بالروزماري، وتحطي فيها حبيبات تاع قرنفل أو ما يسمى في بعض الدول العربية المسمار. المهم لما توصل درجة الغليان تحطي فيها هذا الأعشاب الثلاثة: روزماري اللي هو إكليل الجبل، حبيبات قرنفل، والزعتر، وتغطيها بصحن وتخليها هكذا باش ما تطيرش الزيوت العطرية اللي فيها. بعد ما تهدى وتطلق المفعول اللي فيها وتكون يعني درجة الحرارة كما هذه مناسبة، هنا تصفيها في 2 كؤوس هكذا. لازم نستعملوا 2 كؤوس. كاس نمضمضوا به الفم يكون عبارة عن مضمضة أو غرغرة. هذيك الغرغرة لازم تمس اللوز خاصة. هذا العلاج فعال وعن تجربة، وجربناه ملي كنا صغار، واليوم عاودنا رجعنا نجربوه لأننا عينا من الأدوية ومن المواد الكيميائية اللي فيها. المهم علاج فعال خاصة للوز. إذا كانت اللوز عندها مدة أو كبار ياسر أو موسخين ياسر حاشاكم، رايحين يعني طول شوية المدة. إذا كانوا اللوز لسه بداو مرضى مدة 3 أيام، خلاص بعد رايحة تقضي على الألم اللي فيهم ورايح يرتاح الإنسان من أول استعمال. المهم كما قلت، كاس كما هذا نمضمضوا به الفم 3 مرات ونعملوا به غرغرة، والماء هذاك بعد ما نكملوا الغرغرة الماء هذاك خلاص نصبوه من الفم، ما نبلعوش 3 مرات. وبهكذا نطهروا الفم ونطهروا هذا الحلقم ونطهروا المجاري باش ما يكونش فيها ميكروبات. ثانيا نستعملوا الكاس الثاني وهو شرب، نشربوا الكاس الثاني شرب عادي. وهكذا رايحين نتهنوا من السعال، ألم الحلقم، وخاصة اللوز اللي يعملوا حالة يجيبوا السخانة والآلام هذه، أمراض الشتوية، وخاصة هذه الأيامات راهي الأمراض منتشرة مع تغير الجو، نهار سخون نهار بارد، الولاد مساكن يروحوا للمدارس يجيبوا الميكروبات ويجيبوا الفيروسات. حاولي أنك تعمليه في البيت سيدتي واعطيه لولادك، وراهي مواد يعني مفيدة، ما فيها حتى مادة اللي ممكن تضرهم. هي عبارة عن أعشاب مفيدة للجسم، وأعشاب طاردة للبلغم، أعشاب مهدئة للسعال، أعشاب مهدئة للجسم، تخليهم يناموا نوم عميق وتخلي الجسم يرتاح، وخاصة طاردة للبلغم. جربيها وردي عليا الخبر. والله خلال 3 أيام أنا الأولاد عندي تخلصوا من اللوز وخرجوا من فمهم يعني واحدة الأشياء رايحة تشوفيها بعينك إذا كان جربتي. هذاك البلغم رايح يتمسح، هذا كل لوز رايحين يتمسحوا، تبقى لا اللوزتين اللي عندنا يعني في العادي. أما هذاك التعفن وهذاك يعني المواد العفنة اللي فيها وهذاك الألم وهذاك المرض كله رايح يخرج، ورايحة تشوفيه بعينك إن شاء الله. جربيها وبالشفاء للجميع، ودمتم. ما تنسوش اللايك والاشتراك إذا ما كنتش مشتركة أو ما كنتش مشترك، وشكرا على الدعم، وإلى اللقاء وبالشفاء للجميع إن شاء الله.